اخواتي قبل اي حاجه نصلي على سيدنا النبي. انا قلقان جدا، انتوا عارفين ان انا في خطر وان البيت فيه بسم الله الرحمن الرحيم كتير وانا قاعد لوحدي. طبعا والدتي من ساعه ما عرفت وهي مش عايزه تقعد في البيت ولا هي ولا اخواتي، بس قدرت اوصل له من بعد ما صاحبي اخر مره زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي وقع على الارض، المصحف وقع من ايده، وشفنا طبعا حاجات غريبه في الفيديو اللي فات. دلوقتي انا كلمت جوز اختي، هو بيقرا قران وقلبه جامد شويه، ودلوقتي انا كلمته وهو جاي لي في الطريق، وانا من ساعتها عمال اسمع اصوات بره، ودلوقتي انا خايف قسما بالله ومرعوب جدا. فربنا يستر. انا قسما بالله انا لو حد غيري مش هيقعد في البيت اصلا لوحده في بيت زي ده. والدتي من ساعه ما هي سمعت ان في حاجه هنا عايزه تنقل العفش طبعا وتمشي من هنا خالص، مع اننا لسه جايين البيت جديد. دلوقتي ربنا يستر، ربنا يستر بجد. انا قلقان من اللي بيحصل في بيتي. طبعا اسلام قاسم ساعه ما كنا اخر مره اتلبس. اجري سهل، اجري سهل. الشيخ ابن الوسخه، الشيخ ابن الوسخه اللي عمل كده، الشيخ يعني الحاجات دي يا جماعه انا لازم اقلق منها من بعد ما شفت اسلام. انتوا شفتوني مع اسلام كنت مرعوب ازاي عليه، مش على نفسي والله، بس دلوقتي انا بيتي نفسه فيه حاجات من دي، فانا مش عارف هم عايزين مننا ايه. طيب هم قاعدين في المكان حابين المكان، احنا جينا عليهم، انا مش فاهم حاجه. الكومنتات بتاعتكم كلها على عيني وعلى راسي، انا عارف انكم كلكم بتقولوا اقرا قران، وانا فاهم بقرا قران وبشغل قران ليل ونهار، ما بوقفش القران من البيت. في ساعتين طبعا انتوا عارفين النور بيقطع فيهم دول، بفضل بقى مشغل القران واقعد على السرير لوحدي وببقى قلقان والبيت فاضي عليا، ومع ذلك بسمع اصوات. فعشان ما اطولش عليكم يا حبايب قلبي، تابعوا الفيديو للاخر على ما جوز اختي يجي. طبعا انا هقفل دلوقتي لحد ما يجي، ربنا يسترها معايا بجد. ادعوا لي قبل ما تشوفوا اي احداث، بالله عليكم لايك الجميل بتاعكم وسبسكرايب في القناه وفعلوا زر الجرس، علشان يمكن لا قدر الله اتلبس ولا يحصل لي اي حاجه، الله اعلم، محدش يعرف نصيبه فين. فانا هقفل الكاميرا دلوقتي وهستنى جوز اختي لحد ما يجي، خليكم معايا. طيب يا جماعه دلوقتي جوز اختي طالع على السلم، هو رن عليا في التليفون وقال لي ان هو طالع على السلم. انا معيش حد طبعا يصورني وانا بتعامل بنفسي، وربنا يستر، ربنا يستر بجد. هو وصل طبعا النور بتاعنا قايد. ايوه مين؟ السلام عليكم. عمرو تعالى. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. ايه الاخبار؟ تعالى يا عم وبركه ايه وبتاع. الحمد لله. بس كده اهدى كده فيها. اطفي الكاميرا طيب ولا ايه؟ انا عايز بس الناس تكون معانا. انا دلوقتي في البيت زي ما انا حكيت لك، في المكان ده اهو كده، ده الحته دي بالظبط. بالظبط كده. زي دي سيطرة في اخر مره كان معايا هنا فيها وكان بيقرا قران، ظهر لنا حاجه في الزقر ده كده في المكان ده. الحته دي كده. بالظبط. فظهر حاجه كده سودة زي شخصين صغيرين، حاجه مش باينه في الضلمه، خيالين كده. فالنور قاد فجاه وهم اختفوا. النور لما قاد هم اختفوا. بعد ما اختفوا ما تخافش من اي حاجه، ما فيش اي حاجه. هات لي مصحف كده. طب انت انا مقلق من المره اللي فاتت. سيطرة ماسك المصحف ووقع بيه هنا، فانا مش عارف بقى. ما تخافش وقع، انت مش مستاهل يا شيخ ولا اي حاجه. هات بس المصحف. المصحف المصحف اهو كبير. الموضوع مش مستاهل خالص، انت مكبر الموضوع. لا الموضوع كبير يا عمرو. بص المطبخ ده كمان بيبقى في حاجات جوه عماله تقيد وتطفي، يعني فاهمني؟ في حاجات جوه بتقيد وتطفي ومش عارف ايه. ما تخافش تعالى كده. انا مش فاهم بصراحه. عمرو النور قاد اهو، بص اهو طفى. شفت؟ عرفت بقى؟ شفت؟ لا النور جوه، النور الزرار جوه شويه. طب نور الشقه كلها بتقفل وتطفي يا عمرو، ونور الاوضه ده برضو قاعد. تعالى كده. انت قلت صاحبك الحته دي بالظبط. الحته مش هقول لك على الحته، اهم حاجه الحته اللي هو حصل فيه. بص هي ده دي بالظبط، واللي كان ظاهر لنا هنا في الزقر ده بالظبط، في زقر الحيطه. ماشي بس ده بالله. وانت هتقرا قران ولا هتعمل ايه؟ اقرا قران، ما تخافش، كل حاجه هتضيع حاجه. تقلقش. بسم الله. ربنا يستر. بسم الله الرحمن الرحيم. طب انا مقلق يا عمرو بجد. اقعد طيب. لا ما تقلقش، اقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. نور طفى.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمعت الصوت ولا ما سمعتش؟ أيوة. طب ادي النور تاني، ادي النور تاني. اهو ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماء في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. عمرو الحق. الله لا إله إلا هو الحي القيوم بص دول لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. انتوا عايزين ايه منهم؟ انتوا عايزين ايه من المكان هنا؟ عايزين ايه؟ لازم تسيبوا المكان فورا وانا هطلعكم بالقران بكتاب الله بكتاب الله بكتاب الله. لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. وبعدين يا عمرو؟ ما تخافش ما تخافش ما تخافش. ايه يا عم؟ الشقه هنا فيها ناس عايشه في المكان. ايوه ناس عايشه في المكان يا ساره هم يطلعوا مره واحده كده سهل. هم دي اسره عايشين في المكان. ناس مالكه المكان وانت يعتبر كده جاي انتوا جايين عليهم. طب ما احنا بنشغل قرآن يا عمرو وعلى طول بنصلي بس اصوات برضو شغاله وموجوده. هم ساكنين هنا ساكنين في المكان. انت قلقتين اكتر. طب اعمل ايه؟ مش هيطلعوا بسهوله كده. لازم قرآن على طول ولازم بيتقرا كل شويه كل يوم القرآن ما يطفيش لان عشان هم يهربوا. طب ما انت شفت لما قرأنا قرآن اللي حصل لنا ايه؟ ما هم دلوقتي هم لازم بيتحدوك لان دلوقتي انت بتواجههم عشان تحرقهم. يا اما يهربوا ويرجعوا تاني يا اما يفضلوا في المكان اللي يطفشوك انت. فعايزه مجهود جامد وقرآن على طول للنهار. يعني نجيب شيخ طيب؟ هم ممكن يولعوا في الشقه. اجيب شيخ طيب ولا اعمل ايه؟ مش هتيجي من جلسه واحده ولا جلستين ولا ثلاثه. انت عايز الشيخ كل يوم يجي لحد ما يتاكد ان هم ماتوا او اتحرقوا او هربوا من المكان. لازم يهربوا من المكان. طب تعال نبص بص. طيب هم راحوا فين؟ هم اختفوا يا سارة. هم عايزين يخوفونا. هم عايزين يخوفونا دلوقتي عشان ما نطلعهمش من المكان. هم اصحاب المكان. هي دي اسره عايشه كامله هنا. لا يا عم انا هنزل. تعالى ننزل نمشي. طب نسيب لهم البيت خالص والعفش ده يفضل زي ما هو بقى لحد ما نيجي ننقله. ماشي يلا ماشي.